والجمعة سترى عجبا عجابا، وسترى تفريجا كتفريج أهل الكهف، وسترى نصرة كنصرة الله لأهل الكهف، وسترى رزقا كرزق الله لأهل الكهف، وسترى تغيير الكون كله لنصرتك كما غير الله معالم الدنيا كلها من أجل نصرة أهل الكهف. آخر ساعة من الجمعة مستجاب فيها الدعاء، هي دي الساعة اللي بيستجاب فيها الدعاء. أنهي ساعة؟ المغرب بيدن على 5 ودقيقتين تقريبا، فحضرتك من الساعة 4 تقعد بعد ما تتوضى. ركز معايا وخد مني الهدية دي، هتغير كل حياتك. والله لو انت مديون ربنا هيبعت اللي يسد لك دينك، ولو انت مكروب ربنا هيبعت اللي يفرج لك كربك، ولو انت مهموم ربنا هيزيح همك، ولو انت عندك اي شيء عايزه ربنا يحققه لك. بس خد الكلام اللي بقوله لك ده ونفذه بالمعنى الحرفي، ما تحدش عنه اي لحظة، ما تحدش عنه في اي كلمة. صلي على سيدنا الحبيب صلى الله عليه وسلم. الساعة 4 بالظبط قبل المغرب بساعة هتتوضى حضرتك، وبعدين تقعد مكانك. تقعد مكانك اللي بتصلي فيه، سواء في بيتك لو الجامع فاتح اقعد في المسجد، المهم اقعد في مكان هادي علشان تخلو بربك. وبعدين قول استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه 100 مرة. خلاص كده؟ وبعدين قول اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تفرج بها الهم وتزيح بها الغم وتسدد بها الدين وتحقق بها الآمال 100 مرة. وبعدين كرر الآية اللي أنا أقولها لك دي اللي هي الهدية بتاعت النهاردة دي لحد ما المغرب يقول الله أكبر، وبعدين هتصلي المغرب وثق بأن الله سيقضي لك ما تدعو به في صلاة المغرب، وثق بأن الله سيعطيك ما ستدعو به في صلاة المغرب. الآية إيه بقى؟ الآية وردت في سورة الكهف، الآية اللي قالوها أهل الكهف وهم في شدتهم وهم في كربتهم وهم الدنيا كلها تكتلت عليهم وهم فارين بدينهم وهم الدنيا كلها أظلمت في وشهم وما عادش قدامهم إلا الكهف. اسمع ربنا قال ايه؟ إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فحضرتك بعد ما تستغفر 100 مرة بصيغة الاستغفار اللي قلتها لك دي، وتصلي على النبي صلى الله عليه وسلم بالصيغة اللي أنا قلتها لك دي 100 مرة برضك، تقعد تردد لحد أذان المغرب لما يؤذن عليك ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، هكذا إلى أن يؤذن المغرب. وبعدين تردد الأذان، وبعدين تقوم تصلي المغرب وانت في سجود المغرب ادعي ربنا باللي انت عايزه. سترى عجبا عجابا، وسترى تفريجا كتفريج أهل الكهف، وسترى نصرة كنصرة الله لأهل الكهف، وسترى رزقا كرزق الله لأهل الكهف، وسترى تغيير الكون كله لنصرتك كما غير الله معالم الدنيا كلها من أجل نصرة أهل الكهف.